الى عواله تستعملي ورقة الفيلو في معسلات رمضان هذا العام، فشوفي هذا الفيديو فيه النصائح باش يجيوكم مقرمشين ويبقاو معاك اطول مده. بالنسبة للحشو غنحتاج نص كيلو ديال الكاوكاو اللي كنديرو في air fryer مع شوية ديال الزيت، غير يتحمر غير شويه، ما تحمروش بزاف لانه فيه الزيت يطيب في وسط الورقه، وكنطحنوه خليو فيه قطع صغيرة بحال هكا. ندير كيس ديال السكر، زهره البرتقال وشوية القرفه. بالنسبة للزبده ما كندوبوهاش وانما كنطيبوها حتى كتولي beurre noisette بحال هذا الشكل، ونضيف ليها الزيت. المقياس بالضبط غنخليه لكم اسفل الفيديو. كنجيب ورقة الفيلو ندهنها مزيان بخليط الزيت والزبده، نطحن ندير الحشوه لداخل ونطوي ونعاود نطوي وندهن بالزبده، نديرها هنا على شكل لفائف ونقطع. واهم نصيحة في المعسلات هي الفران، دخلوه على الفران اللي يكون سخون من قبل 170 درجه وخليوه حتى يتحمر وتقرمش الورقة مزيان. خدا مني 40 دقيقة وعسلوه مباشرة. هاد النصائح كتفرق في النتيجة، جربوهم وبارطاجيوهم مع اصدقاء ديالكم وما تنسوش ليا like الفيديو.